وضيوفنا مو بس بشر، ضيوفنا حتى النحل. هاي النحلة طبعا تحب النكهة السحرية. وحياكم الله متابعينا وناسنا الطيبين. توفر يمنا ال box العائلي اللي هو الحجم العائلي. طبعا الحجم العائلي اذا رتب 3000 يجينا 5 كاسات ام الالف بداخله وتلعب بيهم طوبة. ملاحظة، عندنا ب 5000 وب 3000 وب 7000. مثل ما قلت لكم، 3000 يجينا تقريبا 5 كاسات ام الالف، 4 كاسات بداخل الكاسة. ب 5000 يجينك 7 كاسات ام الالف تقريبا، وب 7000 يجينك 10 كاسات ام الالف. مو بس هيجي، يصل للبيت معزز ومكرم وحار، واضافة الى ذلك تتبيله ومقبلات كلش كثيرة. وطبعا هاي وفرناه مو لشخص، هذا اسمه عائلي، يعني مال اكثر من شخص. انت تيجي تاخذ لولدك، بدل ما تيجي تاخذ 3 كاسات ام الالف، 4 كاسات، تاخذ لك box عائلي، هم مداري وهم حلو وهم مرتب نفسكم. ولا تنسى شارك الفيديو لاصدقائك حتى الكل يستفاد، وتحياتنا لكم.